سلام شباب، بفيديو جديد ولعبة جديدة. اليوم راح تكون زي ما انتم ملاحظين نفس الاواعي نفس اللبس، لاني صورت 3 العاب نفس اليوم. اليوم راح تكون لعبتنا قصة اللعبة بمختصر المفيد. بيكون في طفل فقد امه غرقان في المية ماتت، وابوهم في حالة يؤرث لها مريض لازم يسعفوه، فلازم يروح يقودوا مغامرات كبيرة جدا كثيرة جدا وكبيرة جدا لحتى ينقذوه. ف نبلش. اتوقع هي امه. فلاش باك عن امه، بيعمل فلاش باك عن امه لما لحقت. هو الظاهر انه ما بيعرفش يسبح. حسب ما فهمت القصة، الاحداث القصة هو ما بيعرف يسبح. بس اللهجة غريبة علي، انا مش ما اظنش ان لهجة اجنبية، صح؟ انجليزية يعني قصدي. انتم مش ملاحظين الثلاث فيديوهات مش كاين لكم like ومش like، صح؟ دعمونا ب like يا اخي. امه جاي تواسيه انه مش ذنبك وما عارف ايش هيك شيء. أنا معي ولا هي معي ولا هي هنا قلبي موجود في القلب. نايي نايي كان عايش معاه في القلب يعني. تعا تعا اسم okay okay. طبعا هي لعبة قديمة. بسم الله. التحكم راح يكون صعب لانه راح يكون اتحكم في شخصين مع بعض، صعب جدا، بتغلب شوي يعني. okay لازم نوصل هاي المنطقة طبعا عشان يفرجونا تحكم اللعبة. يعني انا هذا بيمسك الولد، شوف ها شوف، هذا بروح هيك، هذا بروح هيك، ها هذا بيمسك هذا، الثاني بتمسك، يعني انا بتحكم في شخصين. صعب صعب التحكم صعب. لا لا انت وين رايح؟ خليك عند ابوك، خلي اخوك الكبير يفتح البوابة، ما عندوش عضلات. طيب okay استنى، هاي كيف؟ يا اخي حبيبي امسك، يا امسك امسك، اي عيب عليك ولا؟ طذهن اسحب، مالك وقفت؟ لهالدرجة تعبت؟ okay عرفت وين نروح. يا ساتر. الاب، الوالد عدانا، الاب مش ابوي يعني. لا خلاص المهم ما عليكم. طيب امشي. اي لا لا لا، مشان الله مشان الله. تجلطنيش، اطلع. وانت الثاني اطلع خلص. لف. اها زبطت ما شاء الله. الله شام ريحة مسخن، الظاهر انه في مسخن في الموضوع. رجعت انا الصراحة. يلا غش غش. لا راح اكون صريح معكم، okay؟ هاي اللعبة صورت عنها 3 حلقات، و Inside صورت عنها 3 حلقات، و The Medium صورت عنها 3 حلقات، بس مع الاسف انحذف. فعدت الالعاب من اول جديد. معلش اذا كان الفيديوهات cringe هاي الفترة، هي فترة 3 حلقات بصير حماس في اللعب وكذا، لان هذا حاليا محروق علي. okay راح يخش في مغامرات كبيرة كثير، ولا شوفوا يواجهوا وحوش وكذا بس عشان ينقذوا ابوهم. يلا انا بقول نمشي. بعرفش يسبح هذا. ما في ما في ما في ما في. يا اخي لهجة غريبة يا اخي. okay امشي بس. لازم اظل ضاغط. حلو. ما شاء الله معنا الجودة بتخزي، بس اللعبة ما شاء الله عنها. جرافيك ما نوعا ما شح. صح، هاي اللعبة كمان برضه موجودة على التليفون، موجود على التليفون هاي اللعبة برضه كمان يا شباب. وتدعم ال joystick، تدعم ال joystick بشكل 100%، وال Inside كمان برضه joystick تدعم 100% وموجود على التليفون. ايش نعمل هسه؟ okay بعد ايش؟ طيب الكاميرا. بسيطة بس عشان يعلمونا. اطلع يا اخي. عايش بسفر. لحظة لحظة لحظة، عاد تجرب هذا يسفر، جرب شو بيعمل. okay بسيطة، احنا لازم نطلع من هنا. تعال انت، الو. والله تحكم صعب. بقى اطلع. ايوه حلو، اخيرا. هذا المتخلف بده يضل يسد علينا دايما. بس انا هسه انا بدي اداويه. يلا يا ابن الحلال تعال. فلت عليه الكلب هذا، جاي جاي خم هذا الكلب كان، استغفر الله العظيم. خوفي ها. طيب بتخوف. طيب احنا وين لازم نروح؟ هان اتوقع، هان مش عارف. يا ابن الحلال امشي انت. الظاهر لا ما نقدرش نعمل فيه اشي، هذا ظلنا ماشيين لقدام. معلش شباب على انا بالنسبة للفيديوهات الجديدة راح تكون تختيم، علشان ما بيحتاج مونتاج كثير، عشان انا مش فاضي انزل، ف عشان الحق انزل حلقات. okay بعد بصير وضع احسن واحسن بعد ما ارتب الامور يعني. يلا يلا امشي انت بس لو سمحت، هذا بخسر الموضوع وبكب عليه المي وخلاص. أنا وين هادي؟ هون. يلا طيب بسم الله. أنا كل ما ظن والله صعب ومتعب واحد يصور كم فيديو في مرة واحدة مع بعض، متعب. بس هيك عملت عشان اقدر الحق منتج. تعال يا حبيبي انت وين رايح؟ انزل. عشان نعوض الرهن علي. يعني تحملوا راح يكون المونتاج هيك تسليكي شوي، هيك راح يكون مونتاج تسليكي عبين ما احسن اموري، ما يعني هيك شيء. بس ان شاء الله كل يوم العاب جديده منوعين يعني، فهمت علي؟ هذا انسان منه. في طريق هاي، وين بتودي الطريق هاي؟ لا لا انسى. مجنون هذا. الله الغابات ساحرة جدا. مدحت اجى مدحت، مسميه مدحت انا. يا مدحت تعال عندي. ايوه ظلك صفر، مستحيل اذا ده شرط. بظل عنده. حلو حلو، يعني مش شرط انه ظل نسفر هنا. okay. هاي ناي يا متخلف. طب امشي اركض بزيادة ويا يلا. لازم نجيب هذا، هذاك صار بعيد. اطلع. لازم هو يوصل لعنده. okay. تمرينات صباحية بيعمل هذا. يا متى حتخلينا بحالنا؟ حتى لا صوت لا مونتاج موسيقى بتضحك ولا. معلش يابا معلش. خلاص الموضوع بيعمل فيديو يكون واضح، ما في تشديد للعب. okay تمام. تكون مركزين في اللعبة. طب اطلع. الو، اي اي ماله مش وين انا؟ اي لا تمزح معي انت. هسه وقتها تعلق اللعبة. وعد كل restart. بسم الله. okay حلها بسيطة الحمد لله. فكرت راح يعيدون منطقة بعيدة كثير. أوب. يلا. يلا يلا انت اسبقني وما عليك. يلا. عرفتها، عرفتها، عرفت المنطقة هاي. هاي لازم نيجي هان. انا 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 لا، هذا تعال، هذا بقدرش يحمل الخرفان. الله ما شاء الله جبار. يلا بسم الله وسمينا نروح نذبح. والله جعت. يا اخي بمسكها خلص. بسم الله. مدحت هيو تحت، مدحت تحت، بستنى فينا تحت هو. هاي مدحت. واحد بعيط. ها سامعين؟ يا حبيبي. طيب. وين هادي؟ دا؟ صح؟ بدي راح يدلنا على الطريق. لازم احنا نلحقه، بس احنا نسبقه لانه بطيء جدا، بطيء هذا. هاي ناي. دا. شعور مخيف صراحة، يعني ليش اكذب؟ لازم يرفعنا من هاي برضو كمان. لازم اجيب صورة حلوة هيك لثمانية. okay. مش عارف كيف شو اجيب صورة حلوة لعنوان المقطع. هذا لسه ما خلصناش احنا منه. الله عز الدنيا، حتى الايد هزت. بتعملنا جسر. okay. بسم الله. ايش نعمل طيب؟ برضو بده يحملنا. بده يحملنا صح. هاي بقدر اطلع، ليش ما قدرناش نطلع من اول طيب؟ والله صعب التحكم. اطلع انت فوق وانت روح هون. طيب بعد شو بدي اعمل؟ برضو بدي يرمينا. اطلع بس. لا لا لا، هزت الايد خمر. طب اطلع يا اخي، اتحرك. يا الله. لا اوعى تقول عيدون من اول. Okay okay عرفت. كملونا اياها الحمد لله انه كملوها. لا بديك في سفينة تحت المي. اوبا. درنا على البوابة. لازم نسبح. يلا بسم الله، توكلنا على الله. امشي يا ديا، هاي امشي بس، ما عليك انت، امشي. يا بسم الله. بشر. طيب ماي برضو. اوه عرفت عرفت عرفت، حلو حلو. ما بقدر يزرق هذا، لازم انا يزرق، يعني ما اقدر يفوت، يعني قصدي ما بقدر يفوت، فلازم انا اللي اخليه يفوت. Okay المهم نيجي هاي الطريق، نظلنا مع ساحبين سيدا. Okay تمام. بعد ايش؟ لا سهلة سهلة. بعدها برضو سهلة لحد هسه كل شي واضح. هذا ايش؟ Okay okay فهمنا، عرفنا شو نعمل. انت تعال اطلع فوق. اللعبة صارت تتعقد هسه، صرت تصعب. هذا ماله مش راضي يفوت. يلا خلص. ايوه خلينا نساعده ونتفاعل معاه. كيف هاي؟ طيب لازم هو اللي يرجع. عم اشوف اخوه احسن اسرع، فحطيت بالمقدمة كمان مرة. حلو. يعني كل هذا بس عشان نوقف هاي. هاي كمان برضو عرفتها. حلو. هذه كيف نمسك هذول؟ استنى شوي. نمسك الجهة الثانية. لازم بالملي يعني. okay لازم بالملي. لا ارجع. كيف؟ okay هيك نلفها. بسم الله. ايش نعمل؟ نقفز يعني؟ والله نقفز. عرفت هاي ليش. هاي لازم اعمل هيك وانا اطلع فوق. بس لو بك سريع بس. الله يسامحه. هو بيقطع المي عن الدولاب صح؟ طب وهذا بقدر اوقف فيه المي برضو الشاب اللي معي؟ المفروض بقدر، المفروض يعني. yep بقدر. طيب يلا امشي. والله عمالقة كبير هان. مناج. الظاهر هاي مدينة العمالقة هاي. شباب بلشت تنعسن. كل هذا عشان مفلوس، عشان هيك. اوه بلشت تنعس. اوه عرفتها. والله يعني خلاص ال map عشان نعسان والله بصراحة. معلش شباب. اوه لا كفيت قادم. لعبة جديدة وإن شاء الله بيكون فيها حماس أكثر وبك المرض خف علي شوي. فيعطيكم العافية، like واشتراك. We'll be right back.